بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. اليوم بدنا نحكي عن الراديو، عن الكلر، وعن السوشيال ميديا اللي هي اللينكات. خلينا أول إشي نبلش في الراديو. في عندنا ميل وفي عندنا فيميل. في البداية أنشأت لك فولدر جديد 23 فورم بارت 3، وفي عندنا الاندكس اللي فيه آخر نسخة من الفورم طبقناه في المحاضرات السابقة. بعد البريك بدي أضيف هنا سيكشن. بداخل السيكشن بدي أضيف أول إشي input من نوع راديو. حكالي التايب راديو، النيم مثلا بدي احكي انه هون جندر، والاي دي ما في داعي اضيف اي دي هون، فبدي اشطب الاي دي. سيف وتعال نشوف النتيجة. جو لايف. هون شو وراني الراديو بتون. مش لازم اضيف هون نص احكي مثلا ميل او فيميل، فمعناته الليبل راح يكون بعد الانبوت. ليبل واحكي شيل الفور واحكي له هون ميل. سيف. ليه ما حطيتها قبل الانبوت؟ لانه دائما الراديو بكون النص بعد الدائره. تعال نضيف كمان الفيميل. خليني انسخ لك الراديو. هاي كوبي كنترول سي وهاي كنترول في، وهون بدنا نخليها فيميل. سيف وتعال نشوف النتيجه. هاي عندي ميل وهي عندي فيميل، وهون لازم احكي لك نقطه مهمه. اذا خليت النيم مختلفات ساعتها مش رح يختار واحدة. يعني هسه الراديو فقط لازم يختار اختيار واحد، يا ميل يا فيميل. هون خليت النيم جندر والنيم في الفيميل جندر 1. تعال نشوف النتيجة. هاي فيميل وهاي ميل، وهيك صار البيهيفير خاطئ. بيهيفير يعني سلوك، فمرة ثانية لازم يكون النيم نفس الاسم. تمام، عشان بس تختار خيار واحد. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. وآخر نقطة بدنا إياها، بدي أكتب هون required عشان تنجبر إنك تختار خيار واحد على الأقل. كيف يعني؟ طلع معي. هو بدي أكتب مثلا محمد. هون مثلا نكتب MOH على السريع. هاي باسورد واعمل submit. حكى لي اختار الديت اوف بيرث على السريع، وهي المانث وهي التايب. نعمل submit. يعني لازم تختار خيار واحد على الأقل، فاخترت إيش؟ هاي فيميل. submit. هيك أمورنا تمام. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة وسهلة. تعال هسه نبني كمان إشي اسمه color. كيف ممكن أنا أختار الكلر باستخدام الفور؟ بدي أسوي كمان سيكشن. بداخل السيكشن بدي أنادي على الانبوت، لكن هالمرة بدي أحكي له color. حكى لي type color، والنيم بدي أسميها favorite color. هاي اختصار كلمة favorite، وهاي color. ما في داعي للاي دي، بدي أشيل الاي دي. بعد هيك لازم كمان أكتب ليبل. واكتب هون امسح الفور مش محتاجينها في الوقت الحالي، وبدي أكتب هون favorite color. سيف، بس السي هون تكون كابيتال تكون أحلى. وتعال نشوف النتيجة. حكى لي هون favorite color. اكبس على المربع مباشرة راح يوريك كل الألوان بدك تختارها أنت. مثلا بحب مثلا الأزرق، خلينا السماء شوي، أو خلينا نحكي بلو. أنت بتختار اللون اللي بدك إياه. إن شاء الله في الدورة القادمة في CSS راح يكون في عندنا محاضرات كاملة عن فكرة الكلر. إيش يعني ريد جرين بلو، إيش يعني هيكسا كود. هنتعلم كل هالتفاصيل إن شاء الله في CSS. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة وسهلة. وننتقل لآخر موضوع عندنا في المحاضرة، وكيف ممكن أنا أعمل input URL. يعني على سبيل المثال أعطي مثلا لينك الفيسبوك، لينك اليوتيوب، لينك تويتر الخاص فيك، حسابك الخاص فيك. فبنقدر نحكي إنه input URL الهدف الأساسي منه إنك أنت تكتب URL. تعال نشوف كيف. تحت السكشن بدي أنشئ كمان بريك. بعدين أكتب سكشن. داخل السكشن أول إشي بدي أحكي له في عندي header 6، وبنحكي هون social media. سيف. بعدين بدي أحكي له في عندك ليبل، امسح الفور مش محتاجينها. خلينا نحكي هسه إنه في عندي أول إشي عندي الفيسبوك. بعد الليبل راح يكون في عندنا شغلة اسمها input، لكن هالمرة الانبوت راح نحكي له URL. URL في عنده نيم، فراح نحكي النيم مثلا فيسبوك، ما في داعي للاي دي. طب شو الفكرة من اليو ار ال؟ تعال نشوف فكرة كيف. هون شو بحكي لك؟ انك انت لازم تدخل يو ار ال.
يعني لازم يبلش HTTP، بلش لينك URL. إذا ما كتبت ال HTTP مباشرة هيعطيك ايرور. تعال نشوف كيف. هاي مثلا محمد، هاي MOH، هاي باسورد سريع، هاي الديت، المانث والبيرث تايم، وعندنا هون الكلر، وخلينا نعمل سبميت. حكي لي شو؟ بليز انتر URL. هذا مش URL صحيح. شفت كيف؟ لازم انا اكتب URL صحيح. طبعا في هون خطأ صار، لازم ارفع الميل والفيميل لفوق. بالضبط هيك صار احسن. فاتفقنا انه URL انت لازم تكتب URL صحيح. اذا ما كتبت URL صحيح هيعطيك مباشرة ايرور. بدي اضيف هسه تويتر واللينكد ان بشكل سريع. بعد الفيسبوك بدي اعمل هون دبل بريك، يعني سطرين لتحت تويتر والانبوت الخاص بتويتر، بعدين سطرين لتحت لينكد ان والانبوت الخاص باللينكد ان، وكمان في عندي سطرين. سيف وتعالي نشوف النتيجة مع بعض. بالضبط هيك صارت الأمور تمام. أتمنى تكون فكرة اللينك صارت واضحة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.